ما يطلعش شكشوكه شكشوكه. اش باها الشكشوكه هذيك اللي حقرها بابا؟ تتكلف اكثر من الكسكسي. انت في علمك بسوم الفلفل والطماطم والبصل، في بالك بيهم؟ كي هكا علاش ما تعوش طيب لنا كسكسي حتى كل يوم؟ ما يسالش مادام يتكلف ارخص. ارخص كي يبدا بلا لحم. ما يسالش، باقي خير من الشكشوكه. تيسي عاد اسبوعي تي انا كي تفطمت تعديت من الحليب الغبرة للشكشوكه تو، والحمد لله هاني هزيت بها صحتي ولاباس. هيا هات نغرف لك، كول واسكت وشهيه طيبه. على ذكر الشاهية، اول مرة باش ناكل حاجة من غير شاهيه. انت الحق الحق، امك ياسر دلتك. لا يا لا، مانيش مدلل، اما امي طيب خير منك وحتى شكشوكتها ابن. يا هذا اللي يقولوا له ياكل الغلة ويسب الملة. لا لا، هذا يقولوا له ياكل في الشكشوكه وكل يوم هذيك المعبوكه. ريتا ريت راجلك اش يقول واش يعمل، ريتا. ووه يا نانا، والله عنده الحق راجلي. بيناتنا انا كي يبدا متغشش وكشاكش وطالعه كنت نلقى ندرش. سبعون تي وين ماشي؟ وقت فطور راهو توا. برجولية فشيكه فديت بالشكشوكه، شريت عركة وخرج زعما زعما غضبان. هاي ظهرت الشكشوكه والمتك، وخاصة والمت مخك بعد اللي توليت تشري في العرك وتمثل باش تقعد بلاش فطور. نعم، انا نقعد باش فطور يظهر لك انت توا ماشي لعمك الازهر ونعمل لها فطور قمقوم كيما شقال فترة تاع رمضان. شنو اسبوع؟ مش قلت لي ما عندكش وتجري له؟ ما تقوليش فوق زيدك في شهرين. اسكت برك، جبت على الزيادة وعلى التفقديه وتخصص وشال قال لي برا رزقي برا، وشد صحيح بيعرف شكون دبر عليا. ما تقوليش. لا لا لا، وعندنا الكل في راس الماشي على خاطرك انت بكري وقفت معايا وشجعتني باش نطالب حقي. ماشي سبعون، انت راك خويا راك، وبيناتنا حكاية التفقديه انا اللي طلعت بها وما حمشني حد. تعرف علاش؟ ما خاطر انا الوحيد اللي نحس بيك وبمشاكلك. نعرف وجهك.